بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم حمزة مجاور مرزوق، استاذ ديال بيع وشراء الذهب عيار 18 carats، كسائر الذهبية. كنتواجد مدينة جديدة، ساحة مولاي يوسف، رواق تونسي، en face مع الحي البوشريق، المحل ديالنا 20. ومرحبا بكم ان شاء الله اليوم في هذا ال live، واللي طلع يبارطاج معنا ال live جزاه الله خير الف خير، ومرحبا بكم جميعا. بالنسبة للهاتف ديالنا هو 06 الناس يطلع يبارطاج معنا ال live. الرقم ديالنا هو 06 91 40 92 00، 06 91 40 92 00. ومرحبا والف مرحبا، واللي طلع يبارطاج معنا ال live جزاه الله خير الف خير، ومرحبا بكم جميعا. كاينه لي راتكو اللي غيكونوا حتى السبت ان شاء الله، لي راتكو حتى السبت. يعني البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live. ان شاء الله. مرحبا، الصباح وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. البنات اللي طلع يبارطاج، اللي طلع يبارطاج مع غير يطلعوا الناس شوية ونبداو على بركة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شيخ، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. راه صيفطت لك اختي الامانه، راه تكون وصلتك اليوم ان شاء الله، تكون وصلتك الامانه، راه صيفطت لك البارح. مرحبا اختي والف مرحبا، بالعكس. الناس اللي طلع يبارطاج، اللي طلع يبارطاج معنا ال live، الله يجزيكم بخير. ونبداو على بركة الله. البنات كاين الخاتم ديال ال mariage باقي جديد، اللهم بارك. هانتو الشكل ديالو كي داير، ال mariage ديال روليكس باقي جديد البنات. هانتو الخاتم ديال روليكس البنات باقي جديد ما شاء الله. هانتو الخدمة ديالو كي دايرة. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live جزاكم الله خير والف خير، ومرحبا بكم جميعا. هانتو الخاتم كي داير، الخاتم ديال روليكس باقي جديد البنات. هذا القياس ديالو هذا البنات، القياس فيه 1.8 سنتي، 1.8 سنتي في القياس، 1.8 سنتي في القياس. الخاتم ديال روليكس هانتو الشكل ديالو كيدير 1.8 في القياس. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 4 غرام فاصلة 14، والثمن ديالو داير 3100 درهم، 3100 درهم هاد الخاتم البنات، خاتم باقي جديد 3100 درهم، 62000 ريال. هانتو الخاتم كي داير، خاتم ديال ال mariage ديال روليكس موديل جديد carré، الثمن ديالو 3100 درهم ما شاء الله. زوين الخاتم هذا. الناس اللي طلع يبارطاج معنا ال live الله يجزيكم بخير. اختي غير تواصل معايا في واتساب ونعطيك اختي احسن ثمن. كاين الخاتم البنات هذا واعر، هذا Cartier، هانتو الشكل ديالو هذا البنات سلك واحد، هانتوما الداخل كي داير خاتم واعر. هانتو البنات كي داير. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live جزاكم الله خيرا والف خير. هانتو الخاتم كي داير. مع طاري مريم وعليكم السلام ورحمة الله. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 1.9 سنتي، 1.9 سنتي في القياس، خاتم واعر. هانتو الشكل ديالو خاتم ديال ديما 1.9 في القياس. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 4 غرام فاصلة 5، والثمن ديالو داير 3350 درهم، 3350 درهم هاد الخاتم البنات. 3350 درهم. خاتم زوين تبارك الله، الشكل ديالو كبير، الثمن ديالو 3350 درهم ما شاء الله. كاين الخاتم ديال حريم السلطان حتى هو زوين، هانتو الشكل ديالو كبير، خاتم ديال حريم السلطان، هانتو الخدمة ديالو كبير، خاتم رائع تبارك الله ما شاء الله زوين. هانتو البنات اللي كيسول المحل، حنا كنتواجدوا مدينة جديده، ساحة مولاي يوسف، رواق تونسي، en face من حي بوشالي. رقم المحل ديالنا 20 ومرحبا. قياس 1.6، 1.9 البنات، هذا 1.9 في القياس. خاتم زوين ديال حريم السلطان، 1.9 في القياس. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 2 غرام فاصلة 65، والثمن ديالو 1950 درهم، 1950 درهم. اختي جوي ديبيج الورده كيتباع على الموديل، كيتباع على الغرام. هذا الثمن ديالو 1950 درهم، 1950 درهم هذا حريم السلطان، اللهم بارك. كاين واحد l'ensemble البنات، عنده l'ensemble كاين هذا، انتو التعليقه كي دايرة البنات. اختي مرحبا اختي، وانا مرحبا. ما نشوفش كي دايرة هذا واعر البنات l'ensemble. هانتو الخاتم ديالو كي شوف التعليقه كي دايرة البنات، وعامره من الداخل. هانتو البنات كي دايرة، موديلات باقيين جداد البنات، هادو جداد في المستعمل. هانتو الخاتم كي داير مغلف من الداخل عامر، الحلقات تما واعر، الحلقات كي دايرين البنات، حلقات كي دايرين البنات. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live، اللي طلع حلقات واعرين البنات، يعني صحاح. هانتو الخدمة ديالهم كي دايرين، اللهم بارك، مغلفين من الداخل. الميزان كامل اللي فيه البنات هذا الثمن ديالو رائع صراحة. الميزان اللي فيه البنات هذاك l'ensemble كامل فيه 11 غرام فاصلة 56، والثمن ديالو 8450 درهم، 8450 درهم هذا l'ensemble كامل. ام مروه وعليكم السلام ورحمة الله. هادو 730 درهم الغرام الثمن ديال الميزات البنات. l'ensemble باقي جديد، الثمن ديالو 8450 درهم. هانتو الشكل ديالو كبير، 8450 درهم اللي داير هاد l'ensemble باقي جديد البنات. هانتو الشكل ديالو كبير ما شاء الله. الثمن ديالو قياس ديال الخاتم البنات، راه الخاتم اللي فيه القياس راه فيه الخاتم فيه 1.8 سنتي. مساء الفل اختي فوفق، هذا 1.8 سنتي باقي، هذا الموديل راه باقي جديد. الثمن ديالو 8450 درهم. هذا الصح والعمل، يعني تلبس ديما البنات. كاين واحد الخاتم rose gold البنات اللي كيلبس قياس صغير يجي واحد. هانتو الخاتم اختي عندي ديال الورده فيهم في 23 غرام في 3، خاتم rose gold ديال raffinité البنات، هذا ديال ال vis عامر ما شاء الله. هانتو الخدمة ديالو كبيرة، هانتو القياس اللي فيه راه فيه 1.5، يعني قياس صغير 1.5 ما شاء الله. باش بارطاجيو معنا ال live، بارطاجيو ال live الله يجزيكم بخير. 1.5 في القياس، يعني خاتم ديال الحاجة نعيمه. وعليكم السلام، بالتوفيق للجميع يا رب. قياس فيه 7.33 ميزان، 7.33، والثمن ديالو ديال البنات هذا raffinité ديال 5500 درهم، 5500 درهم. وصامي اللهم يسر يا ربي، يسر جميع المسلمين. هذا واعر، الثمن ديالو 5500 درهم، 5500 درهم. هذا raffinité rose gold، اللهم بارك. اختي مرحبا مرحبا، نبيعوا واحد ماشي مشكل، مرحبا انا مرحبا. هذا الثمن ديالو 5500 درهم، يعني 110,000 ريال ما شاء الله زوين. يا ام ياسمين يا ربي امين، نرزق جميع المسلمين يا رب. كاين واحد الكلاش البنات، انتو الكلاش كي كلاش باقي جديد، كيقول لك هذا واش مثلا، انتو هذا راه باقي جديد البنات. انتو الخدمة résine من الداخل، انتو الخدمة ديالو كي داير، خاتم رائع تبارك الله. البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live، جزاكم الله خير والف خير. راتكو دابا واصل 750 درهم، راتكو 750 درهم الغرام. هانتو البنات هذيك خاتم باقي جديد ديال الكلاش. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 1.9 سنتيم. ام ياسمين كاين واخا كاين خاتم واحد ديال التخدم هو اللي كاين في ال live اليوم، هذا واعر زوين تبارك الله ديال الكلاش باقي جديد البنات. قياس فيه 1.9، الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 3 غرام فاصلة 54، والثمن ديالو ديال البنات هذا 2650 درهم، 2650 درهم باقي جديد. اللي كيسوى هذا راه باقي جديد. حمزة شحال وصل الغرام؟ الغرام اختي فوفا دابا ما بين 700 750، هذا في المستعمل. اما الجديد راه فايت واصل 800 درهم دابا. هذا 2650 درهم البنات. هانتو الخاتم كي ديال الكلاش باقي جديد، اللهم بارك ما شاء الله. الثمن ديالو 2650 درهم. كاين الخاتم ديال هذا ديال كريستيان ديور ديال ال gourmette. هانتوما الشكل ديالو كي داير، خاتم رائع تبارك الله، زوين ما شاء الله، خدمة فيه صحيحه، يعني ديال ديما. هانتوما الشكل ديالو كي داير. القياس اللي فيه البنات، هذا فيه 1.8 سنتي، 1.8 سنتي في القياس اللي فيه، 1.8 سنتيم في القياس البنات. هذا هانتوما الشكل ديالو كي الميزان اللي فيه. هذا البنات فيه 2.93 غرام. الثمن ديالو البنات ديال 2200 درهم، 2200 درهم البنات. خاتم باقي جديد، 2200 درهم اللي هي 44000 ريال. هانتوما الخاتم كي كاين، الخاتم ديال التخرام تا هو زوين. هانتوما الخاتم كي داير البنات. شي منال خويا عافاك، 3D كبيره، واش بغيتيها في الخاتم ولا في ال gourmette؟ هذا هو ديال التخرام البنات، هذا هو الورقة ديالو غليظ. هانتوما الشكل ديالو كي داير بلاش. بارطاجيو ال live، بارطاجيو معنا ال live، الله يجزيكم بخير. هذا قياس 1.9 سنتي، 1.9 سنتي في القياس. سيما سيما عندي، حنا يلاه بدينا اختي سيما، مرحبا واهلا مرحبا. هذا واعر ما شاء الله، زوين تبارك الله. الميزان اللي فيه البنات، هذا فيه 3.38 غرام، والثمن ديالو داير 2500 درهم، 2500 درهم البنات. هذا خاتم رائع تبارك الله ديال التخرام، 2500 درهم، 50000 ريال، يعني اقل من 750 درهم الغرام ما شاء الله. هذا الخاتم كبير، الثمن ديالو 2500 درهم. كاين واحد الخاتم ديال ال clou فيه حجيرات، هانتوما الشكل ديالو كبير، خاتم زوين البنات. هانتوما الخدمة ديالو كبيرة ما شاء الله، زوين اللهم بارك. القياس اللي فيه البنات، هذا فيه 1.8 سنتي، هذا فيه 1.8 سنتي في القياس، 1.8 سنتيم البنات. هذا خاتم زوين ما شاء الله، 1.8 القياس. الميزان اللي فيه البنات، هذا فيه 3.45 غرام، والثمن ديالو 2550 درهم، 2550 درهم. شي منال، واش التعليقه ولا خاتم اللي قلتي 3D كبير؟ هذا واعر، هذا 740 درهم الغرام، الثمن ديالو 2550 درهم، التوصيل بالمجان جميع الموديل كيسوى للمحل. حنا كنتواجدوا مدينة جديدة، ساحة مولاي يوسف، رواق تونسي en face مع الحي البوشعري، رقم المحل ديالنا 20 جوهرية مرزوق. كاين واحد ال mariage البنات. شحال القياس ديال الخاتم ديال التخرام دوز دابا؟ هذا كاخشي فيه 1.9 واقيلا على ما كنظن، 1.9 القياس هذا، 1.9 البنات، 1.9 البنات. اللهم بارك البنات، بارطاجيو معنا ال live، الله يجزيكم بخير. بارطاجيو معنا ال live، الله يجازيكم بخير. هذا الخاتم واعر ديال ال mariage والثمن ديالو زوين. هانتوما الخاتم 730 درهم للغرام، باقي جديد. هانتوما البنات الخاتم، خاتم carré. هانتوما البنات كي mariage باقي جديد البنات. اختي كنزه، السلسلة ديال 600، واش بغيتي فيها ال gourmette ولا نيلو؟ غير قول لي. هانتوما البنات هذا واعر، mariage باقي جديد. القياس ديالو البنات هذا ال mariage هذا 1.8 سنتي، 1.8 سنتي في القياس اللي فيه، 1.8 سنتي في القياس. خاتم ما شاء الله زوين تبارك الله، 1.8. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 3.40 غرام، والثمن ديالو 3.40 غرام، الثمن ديالو داير 2500 درهم، 2500 درهم. خاتم واحد mariage موديل جديد، 2500 ديال 3000 درهم البنات، 2500 درهم. هانتو كده 2500 درهم كتكون واصله 2500 درهم. دابا 600 2500، ولكن شي حاجة زوينة. كاين الخاتم هذا صحيح البنات، شفتوا الخاتم كبير، شو العش ديالو كثير البنات، الخدمة ديالو زوينة تبارك الله. هذا زوين تبارك الله البنات، اللهم بارك. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 1.8 سنتي، 1.8 سنتي في القياس اللي فيه، 1.8 سنتيم البنات هذا، اللهم بارك، 1.8 في القياس. هانتوما البنات الميزان اللي فيه. كاين شي حلقات مريم وعليكم السلام، حلقات كاينين اليوم ما دوزوش في ال live، كاين الحلقات عندي غير تواصل معايا في الواتساب. ام جنه، وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اختي les modèles، غير تواصل معايا في الواتساب ونصور الموديلات كاملين ديال السميات. مريم، اللهم يسر يا ربي، يسر جميع المسلمين. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. الميزة اللي فيها البنات، هذا فيه 2 غرام فاصل 14، 2.14، والثمن ديالو 740 درهم الغرام، ديال 1600 درهم، 1600 البنات. هذا 1600، خاتم زوين تبارك الله، صحيح، هذا راه صحيح ديال ديما البنات. اللهم يسر يا ربي، يسر جميع المسلمين. هذا واعر. كاين شي سلسلة ديال ال EP اختي؟ كاين ام جنه، كاين ديال ال EP، كاينه في الهميزات. هذا الثمن ديالو زوين اللي هو 1600 درهم، ولكن صحيحه البنات، هذا ديال ديما. كاين واحد الخاتم تا هو زوين، هانتو الخاتم كي داير، خاتم ما شاء الله. هانتو البنات كي داير، خاتم رائع تبارك الله، فيه خدمة زوينه. هانتو البنات كي داير. قياس اللي فيه اختي الى كاين الجديد، كاين البالج، كاين شي حاجة زوينه. قياس 2 سنتيم، 2 سنتيم في القياس، 2 سنتيم في القياس البنات. هانتو كي داير. زبيده عصام، وعليكم السلام ورحمة الله. الميزان اللي فيه البنات، هذا فيه 4.27 والثمن ديالو دير 3150 درهم. خاتم زوين، 3150 درهم، 3150 درهم الخاتم هذا. خاتم ما شاء الله زوين تبارك الله، 3150. البنات اللي طلع ي partager معنا ال live، والله يجزيكم بخير ومرحبا بكم جميعا. كاين واحد l'ensemble البنات ديال العريسات، الثمن ديالو 730 درهم الغرام. هوشه l'ensemble واعر، هانتوما l'ensemble كي داير، 730 درهم الغرام البنات. هانتوما الشكل ديالو، شو l'ensemble كي داير، شو l'ensemble كي داير البنات، راه خطير الصراحه. هانتوما الشكل ديالو كي داير، ensemble واعر. هانتوما الخاتم ديالو كي هانتوما l'ensemble كي داير، السلسلة ديالو كي دايره. هذا ديال تركيا 750، ما شاء الله رائع الصراحه. هانتوما الشكل ديالو كي داير. كرامونا، وعليكم السلام. ال gourmette ديالو، غير ال gourmette ديالو البنات هماوي. هانتوما ال gourmette ديالو كي داير، الثمن ديالو 730 درهم الغرام البنات. هذا راه الصراحة ماشي غير هوت، هذا الثمن ديالو خيالي الصراحه. الحجر اللي رقيق، ال gourmette 750 ديال تركيا البنات، اللهم بارك. الميزان اللي فيه كامل هذا l'ensemble، يعني فلوسو فيه البنات، يعني هذا فلوسو فيه. L'ensemble كامل البنات فيه 25، 26 غرام فاصلة 6، والثمن ديالو داير 19400 درهم، 19400 درهم البنات. ولكن راه ما شاء الله الصراحة هاد l'ensemble فلوسو فيه، واخا كيبان لكم الحجر هذا راه فلوسو فيه. الثمن ديالو 19400 درهم، يعني 1,188,000 ريال. الثمن ديالو زوين. اللي بغا شي بنات ت screen وتواصل معنا في الواتساب، الرقم ديالنا 06. كاين واحد السلسلة واعره، هانتو السلسلة كي دايرة. السلام خويا، وريني bracelet 3 bracelet 3 كاين. هانتو السلسلة كي دايرة البنات. اللي طلع ي partager معنا، السلسلة واعره، تعليقه فان كليف، فيها الحجر باقي جديد. هانتو البنات الموديلات كي دايرين تبارك الله ما شاء الله زوينين. هانتو الخدمة ديالهم كي دايرين. شوف فان كليف باقي جديدة البنات، اللهم بارك. الميزان اللي فيها البنات هادي فيها 10 غرام فاصلة 45، والثمن ديالها داير 7800 درهم، 7800 درهم البنات. ولكن راه تستاهل، الحجرة ما فيهاش، كل ذهب. الثمن ديالها 7800 درهم. شوف تبارك الله كي داير بسد ديال السلسلة كي داير، الثمن ديالها 7800 درهم اللي دايرة هادي. شوف تبارك الله كي دايرة هادي. الثمن ديالها زوين اللهم بارك، اللي هي 7800 درهم اللي دايرة. كاين واحد ال gourmette حتى هي واعرة، هانتو ال gourmette كي دايرة البنات. اللي طلع ي partager معنا ال live، الله يجزيكم بخير. هانتو ال gourmette ديال اليد ديال العنق باقا جديدة. شوف التعليقه فيها كي دايرة، التعليقه خدمة ديال رافينيتي القديمة البنات، اللهم بارك. هانتو البنات كي دايرة، هانتو ليلى مرحبا اختي سنيات بوحدها بوحدها، والله ما فهمت اختي شنو قلتي. هذه واعرة السلسلة ديال ال gourmette باقا جديدة، التعليقه الخدمة ديالها كي دايرة، اللهم بارك. هانتو البنات كي دايرة، الحجر اللي فيها مسيرتي مزيان، شوف الشكل ديالها كي داير. الميزان اللي فيها البنات هادي. هذه ثقيلة وصحيحه البنات، فيها 8 غرام فاصلة 64، 8.64، والثمن ديالها داير 6400 درهم. هذه 6400 درهم، هذه زوينة، الثمن ديالها 6400 درهم البنات. تبارك الله، تبارك الله. التعليقه مخدومة واعرة البنات، ما نقولش لكم التعليقه كيفاش مخدومه، شوف الشكل ديالها كي السلسلة هي زوينه. الثمن ديالهم 6400 درهم، 6400 البنات. هذه ما شاء الله، اللي بغات البنات شي حاجة تسكريني وتواصل معنا في واتساب. هذه زوينة البنات، وبارطاجيو ال live البنات، ال live كيتقطع عندي، بارطاجيو ال live، جزاكم الله خيرا والف خير. الثمن ديالها 6400، هي 128 في 128 في البنات. هذه كاين واحد ال IP البنات واعر، شوف ال IP كي داير، IP زوينه. ها شوف البنات كي داير ديال ال IP، باقا جديدة ما شاء الله، الخدمة ديالها كي دايرة. بلاش بارطاجيو معنا ال live، الله يجزيكم بخير ومرحبا بكم جميعا. توصل ديال ال IP باقا جديدة البنات، هانتوما الخدمة ديالها كي دايرة ما شاء الله. ثمن الغرام دابا الهميزات كيبداو من 700، 750. الميزة اللي فيها البنات هادي راه فيها 7 غرام فاصلة 76، والثمن ديالها 740 درهم الغرام، جابت 5750 درهم، 5750 درهم. غنشوف البنات رقيه ستي شحال الميزات كيبداو من بين 700، 750. واش وصلتك l'ensemble ديال حريم السلطان شي رقيه؟ هذا هو، هذه زوينة، الثمن ديالها 5750 درهم، 5750 درهم ما شاء الله، باقا جديدة ما شاء الله، زوينة تبارك الله. بلاتي اللي بغات شي حاجة تسكريني وتواصل معنا في واتساب، رقم ديالنا 06 91 40 92 00. ومرحبا بكم عندي جوج مرزوق عند حمزة. التوصيله بالمجان. كاين واحد الخاتم في البيض، ما يمكنش، هانتو الخاتم كي داير كيتحل هكا، هانتو الخاتم كي خاتم ذهب ابيض كيتحل هكا البنات، هانتو الخاتم كيتلبس هكا، خاتم واعر، الخدمة الاولى البنات. هذا ذهب ابيض، هانتو الشكل ديالو كيفاش كيبان، الهام سيسات راسك زوينة والخاتم زوين، بصحتك وراحتك اختي، والف يدخلك بالصحة والرزق والتيسير ان شاء الله. العقوبة ان شاء الله شي حاجة ما تقل ان شاء الله، والرزق والصحة والسلامة. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 1.7 سنتيم، 1.7 سنتيم اللي فيه خاتم ذهب ابيض. الخدمة الاولى كيفاش كيتحل البنات هكا، هانتو كيفاش كيتحل. الثمن ديالو داير الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 5 غرام فاصلة 80، والثمن ديالو داير 4300 درهم. نور سلسلة لويزا اللي خديت من عندك صدقه زوينة اختي، هادشي اللي نبغيو صراحة. اي حاجة، اي client باغي شي حاجة خاصو يكون احنا اول حاجة عاجبانا، عاد نبيعو عليكم ان شاء الله. البنات ال live كانت لكم واحد الانسان واحد الصباح ال live كيتقطع البنات، واش ال live كيتقطع؟ بارطاجيو ال live البنات. هانتو هذا زوين، الثمن ديالو 4300 درهم، ذهب ابيض اللهم بارك، زوين تبارك الله البنات. كاين واحد ال broche واعر هانتو الشكل ديالو، broche زوين تبارك الله، الخدمة ديالو زوينة. اللي عندي بغات شي cadeau راه واعر. الميزان اللي فيه البنات هذا في 1.70، والثمن ديالو داير 1350 درهم. نعيمه مساء الخير، ممكن اتصال على الواتساب؟ مرحبا اختي، غير اللي بغى شي حاجة البنات تتواصل معايا في الواتساب ان شاء الله. الرقم ديالنا هو 06 91 40 92 00. هذا زوين البنات ما شاء الله اللهم بارك. الثمن ديالو 1350 درهم. اللي بغات شي cadeau زوين، كاين واحد ال gourmette ديال البنان، عرفتو ال gourmette ديال البنان كي داير. شي العمارة كاين تعالق رومين، كاين هادي واعرة البنات شوف تبارك الله ديال هادي الثمن ديالها زوين بزاف، وديال البنانه والسلسله فيها Chopard، عرفتو السلسلة فيها كي داير، السلسلة فيها زوين البنات ما شاء الله، واعرة في الخدمة ديالها البنات. عرفتو الشكل ديالها. اختي نعيمه نجري انا من تونس، مرحبا بالناس ديال تونس. هادي واعرة الخدمة ديالها زوينة تبارك الله. القياس اللي فيها البنات هادي هذه فيها 19 سنتي، يعني 19، ولكن تلبسها حتى 17، 16 تلبس، حيت فيها السنات هادو راه غلاض البنات. هانتو الشكل ديالها، هذه 730 درهم للغرام. هانتي مولاتي، اللهم بارك، الثمن زوين. يعني البنات، اللي عنده شي فلوس راه غير يشري الذهب، لانه الذهب غادي وكيطلع وشي الثمن زوين. يعني الثمن ديال الميزات راه ما كينقص 4.7، والثمن ديالها 730 درهم للغرام، دار 3400 درهم، 3400 درهم البنات، 3400. زوينة تبارك الله، فيها خدمة زوين، الحجر ديالها مسيتي مزيان، الحجر ديالها راه garantie. وسلسلة Chopard، الثمن ديالها 4300 درهم. هانتوما البنات، هاد ال gourmette كي داير ديال الطربات دي، خدمة فيها زوينة تبارك الله. هانتوما البنات كي داير gourmette 3D على شكل خميسه، سلسلة فيها Chopard. هانتوما البنات، الميزة اللي فيها البنات، هادي فيها 2.92 غرام، والثمن ديالها داير 2200 درهم، 2200 درهم البنات. شي الهام لا ما كانوش هادو، يلاه جاوني غير دابا. حنا دابا السلعة البنات اللي كنجيبو في ال live راه كتجي حتى اخر دقيقه. حنا انا كن اغلبيتها كتجي من كازا، يعني من الدلالة، يعني الا بقيتي معاون للمحل ما غاتشريش شي pièce كثير باش دير في ال live. حنا كنديبلاصاو باش نجيب لكم ثمن زوين وهميزه زوين. الثمن غير الا عجبكم شي حاجة البنات راه سكرينيو وتواصلوا معايا في واتساب. الثمن ديالها 2200 درهم البنات، 2200 درهم اللي هي 44 ريال. زوينة تبارك الله ديال ديما. واش ما تجينيش كنلبس 20؟ يا اختي صباح تقدر تجيك، هذه راه كبيرة في القياس، فيها 19 ونص، ولكن كتقدر بزاف 19 غرام، 19 سنتيم ونص. الثمن ديالها دايرة 2200 درهم اللي هي 44 ريال. كاين واحد ال gourmette ديال هذه زوينة حتى هي البنات، ها انتم شكل ديال Van Cleef، ولكن البنات السلسلة ديالها صحيح. ها انتم البنات كي دايرة السلسلة، فيها فرصه. ها انتم الخدمة ديالها كي دايرة، زوينة تبارك الله البنات. هاد ال Van Cleef هادي، ها انتم البنات كي دايرة، ما شاء الله زوينه. الميزة اللي فيها البنات، هادي فيها 2.80 غرام، والثمن ديالها داير 2100 درهم، 2100 درهم البنات. هادي زوينة باقا جديده، هادي Van Cleef باقا جديده، الثمن ديالها 2000. هانتوما السد ديالها كي 2100 درهم، يعني الصح والعمل ديال ديما. هذيك البنانه فيها 20 سنتيم، هذه راه فيها 20 سنتيم. اختي سولتني، راه فيها 20 سنتيم، 20 سنتيم اللي فيها. سد الباب، كاين صداع شي. واش كتسمعوا الصداع في ال live البنات؟ كاين واحد ال gourmette واعر ديال خريشات، انت شنو ديال gourmette زوين، فراشه فيها واعرة البنات هادي. هانتو كي دايرة السلسلة فيها صحيحه. هانتو شو المسد ديالها كي داير، شو المسد ديالها كي داير، اللهم بارك. الطول ديالها البنات هادي راه فيها 18 سنتيم، 18 سنتيم البنات هادي، 18 سنتيم في القياس، ما شاء الله واعر. الميزة اللي فيها البنات هادي فيها 3 غرام فاصلة 70، 3 غرام فاصلة 60، والثمن ديالها داير 2700 درهم، 2700. شي gourmette راه اللي راه كل الناس غيكونوا، اللي بغات شي حاجة تكومونديها ان شاء الله. السبت غيكونوا عندي اللي راتكم جميع القياسات. هادو زوينين، الثمن ديالها 2700 درهم. على حساب دابا حنا جينا في المدينة لتحت كيكون الصداع شويه، غير صبروا معنا الله يجزيكم بخير. هذه زوينة البنات، هذه rose gold raffiné، هذه rose gold raffiné، gourmette rose gold raffiné. هانتو الشكل ديالها كبير، الثمن ديالها زوين البنات، خدمة فيها زوينة تبارك الله. هانتو الشكل ديالها، هذه خميسه فيها raffiné مكتوبة فيها. الميزة اللي فيها البنات، هذه فيها 4 3 غرام فاصلة 66، والثمن ديالها 2850 درهم، 2850 درهم البنات، 2850 درهم. هذه rose gold raffiné، الصح والعمل البنات. الجرام دابا كيبدا من 700 درهم حتى 750 في المستعمل، اما الجديد دابا فيه 750. كاين الحلقات ديال Cartier، هادو الحلقات ديال راسك، حلقات واعرة هادو Cartier، اللهم بارك. غنشوف كي دايرين براسيات، شي كاين براسيات، غير صبروا معنا، كاين براسيات واعر، حلقات واعرين البنات هادو. غنشوف البنات كيف الميزان اللي فيهم البنات هادو، فيهم 4 غرام فاصلة 77، والثمن ديالهم داير 3600 درهم. هادو 3600 درهم البنات. نبالي مرحبا. والله ما فهمتش. ميس عندك سلسلة Cartier؟ عندي سلسله، عندي دبائع في البلاصتيات، ماشي سلسله، في البراسيات ديال Cartier. هادو زوينين البنات، الثمن ديالهم 3600 درهم، 3600 اللي هي 72000. كاينه السلسلة زوينة البنات، هانتو الشكل ديالها كي داير. هادي رائعة البنات، تبارك الله. هانتو الشكل ديالها كي داير، ما شاء الله، زوينه، اللهم بارك. هانتو الخدمة ديالها كي داير، السلسلة فيها Chopard البنات. هانتو كي داير، تبارك الله. الميزان اللي فيها البنات، هادي فيها 2.67 غرام، والثمن ديالها داير 2050 درهم. اختي ام جنه، انا نقول لك السلسلة ديال EP شحال هبط، غير صبري معنا اختي، الله يجزيك بخير. 2050 درهم، 2050 درهم، 41000 ريال. ولكن راه زوينة البنات، هذه ديال ديما. هانتو الشكل ديالها كدير، 2050 درهم اللي هي 41000 ريال. كاينه السلسلة هذه واعره، هذه كناقاش واعره. هانتو البنات كدير بالخميسه ديالها. هانتو البنات كدير، البنات اللي طلع يبارطاجي معنا ال live. هانتو الخميسه كي دايرة، خميسه قديمة ما شاء الله. هانتو الخدمة ديالها كي دايره، ورقة وحده. السلسلة فيها واعرة وطويله، كتلبس فوق الزيفه البنات هادو. هانتو الشكل ديالها البنات، يطلع يبارطاجي معنا، يطلع يبارطاجي. هانتو الشكل ديالها زوينة ما شاء الله، ورقة وحده وصحيحه البنات. هذه راها ورقة وحده، شوف الحجرة ديالها كي دايرة. الميزان اللي فيها البنات، هذه كاملة فيها 37.4 غرام، والثمن ديال البنات دايرة 28000 درهم، 28000 درهم. ولكن تستاهل، لا السلسلة البنات ولا الخميسه، راها قديمه. هانتو السمسد ديالها كي دايرة، في هادو الاولين اللي كانوا كيفاش كيتخدموا. الثمن ديالها 28000 درهم البنات، 28000 درهم، تستاهل الصراحه. لا في اللون ديال السلسلة راه نفس اللون ديال الخميسه البنات، يعني ذهب احمر قديم. الثمن ديالها 2800 درهم، 28000 درهم، 28000 درهم البنات. هادي 2,160,000، 2,160,000 ديال هادي. كاين واحد السلسلة هي زوينة البنات، هانتو الشكل ديالها. غنشوف السلسلة كي دايرة البنات ديال السبوله، الخدمة ديالها زوينه. هانتو الشكل ديالها، التعليقه زوينة البنات، هادي شكل اللوزه والسلسله خدمة قديمه. شوف التعليقه تبارك الله كثير، تعليقه رومية وصحيحه. هانتو الشكل ديالها، الخدمة فيها زوينة تبارك الله البنات. هادي اللي كيسول المحل، حنا كنتواجدوا مدينة جديده، ساحة مولياس، في رواق تونسي، en face من الحي البرجي، رقم المحل ديالنا 20، جوهريات مرزوق. ومرحبا. سلسلة بوحدها اختي، مرحبا. فيها 12، فيها 13 غرام البنات، هادي 13 غرام، الثمن ديالها داير 9750 درهم. ازيد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الثمن ديالها 9750 درهم، 9750 درهم البنات، زوينة تبارك الله، 9750 درهم. بالنسبة للسلسلة بوحدها البنات راه دايرة واش عندك سلسلة؟ لا ورده كاينه اختي، سلسلة فيها ثلاثة، فيها ثلاثة ديال الورده قديمه. اسماء عبد، وعليكم السلام ورحمة الله. فيها 8.45، 8.45 البنات. هذه الثمن ديالها دايرة 6400 درهم، هذه 6400 درهم البنات، 6400 درهم هاد السلسلة البنات، اللهم بارك. هانتو الشكل ديالها 6400 درهم، يعني 128,000، اللهم بارك. هذه السبوله ديال تركيا 750 ما شاء الله، الثمن ديالها 6400، يعني 128,000. كاين راسي ديال ال gourmette، هانتو الشكل ديالها. اللي راتكو اختي، اللي كيسول لي راتكو غيكونوا ان شاء الله، غير اللي بغات شي غرامات البنات تواصل معايا في الواتساب باش نخلي لها راتكو، غيكونوا ان شاء الله بعد غدا السبت غيكونوا لي راتكو جميع القياسات فيه. غير تواصل معايا في الواتساب ان شاء الله، راه السبت غيكونوا لي راتكو البنات. هانتو الشكل ديالهم كي هادو زوين تبارك الله. لي راتكو البنات غيكونوا ان شاء الله السبت في story. السبت غيكونوا ان شاء الله في story ديال ال page جميع القياسات. ها انت البنات، هذا روليكس هذا ديال gourmette، باقي جديد racing من الاخر، تبارك الله كدير. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 5.9 سنتيم، 5.9 البنات، هذا 5.9 اللي فيه. هانتو الشكل ديالو من الداخل كدير. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 8 غرام فاصلة 30، والثمن ديالو داير 6050 درهم، 6050 درهم، 121 الف. اختي محمد ما عرفنا الدرب شحال يدير السبت، والله دابا نهار كيتزاد، انا ما خرجتش والله. نهار السبت الصباح طاح الدهب، واخا نجيب راسكم الثمن ديالها مناسب، الثمن ديالها 6050 درهم، يعني 100 161 الف ريال، 121 الف ريال. زوين تبارك الله، bracelet ديال ال gourmette زوين. كاين واحد ال bracelet تا هو واعر، هادو شكل هادي شكل بحال شكل بال، هادو من الداخل ديالها خطير البنات. هذا نقول لكم باقي جديد، هانتوما الدور ديالك، النقش ديال فاس فيه جوج طوابع البنات، هانتو الشكل ديالو، خدمة فيه زوينة البنات. هانتوما من الداخل كيداير. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 15 غرام فاصلة 80، والثمن ديالو داير 11800 درهم، 11800 ديال هذا 11800 درهم. القياس اللي فيه 5.7 سنتيم، 5.7 البنات، 5.7، الثمن ديالو 11800 درهم. هانتوما البنات ما شاء الله زوين، اللهم بارك. كاين واحد تا هو ديال التخرام، هانتوما الشكل ديالو، هانتوما البنات كيداير، خدمة فيه زوين البنات. bracelet رائع البنات. شي هذا الشيء اللي كيتخدم عندكم في مدينتكم، مدينة فاس كيتخدم فاس، هذا النقش ديال فاس كيتخدم في مدينة فاس. القياس ديالو البنات هذا فيه 6 سنتيم، 6 سنتيم في القياس هذا، 6 سنتيم في القياس البنات، اللهم بارك. انت الشكل ديالك داير 6 سنتيم في القياس، ما شاء الله زوين. واختي حجابي سير ساعدني، واش خويا واش غيطيح الدب؟ اختي والله نقول لك واحد الفكرة، انا الدب انا كيبان الدب يعني كيتزاد نهار لنهار، يعني ما عرفتش كيفاش غيهبط، والله ما عرفنا كيفاش غيهبط. فيه 10 غرام و9، والثمن ديالو 750 درهم الغرام، هذا 8200 درهم، 8200 درهم. هذا باقي جديد، هذا راه جديد ديال المحل، الثمن ديالو 8200 درهم، 8200 درهم البنات. هذا اللي راه دابا كيبداو من 700 حتى 750، هذا زوين البنات، الثمن ديالو 8200 درهم، 164 الف ريال اللي دايرها. كاين واحد الفان كليف البنات، هانتو الشكل ديالو، الثمن ديال الميزات البنات، شوف تبارك الله كي دايرة، شوف راسي كي داير، فان كليف خطير، في خدمة زوينة تبارك الله. البنات اللي طلع partager معنا ال live، بارطاجيو ال live البنات الله يجزيكم بخير. قياس 5.6، 5.6 في القياس البنات، 5.6 في القياس. فان كليف باقي جديد، هانتو اللون ديالو كيفاش كيبان لكم، 5.6. الميزان اللي فيه 14 غرام فاصلة 64، الثمن ديالو داير 11000 درهم، 11000 درهم. خصي غيكون راه ديال اليد وديال العنق، ديال اليد وديال العنق، على اساس انا كنديرهم اليوم في ال live، mais ما توصلش بهم اليوم حتى السبت ان شاء الله. هادو 11000 درهم، مليون. حمزة ال bracelet العريض اللي دار شحال الثمن ديالو؟ هذا خصي الثمن ديالو هذا ديال 11805، 11800، 11800 اختفوا هذا 11800 درهم. هذا هانتو الشكل ديالو كدير، هذا فان كليف، في غير وليدات، في لا حجر لا والو. الميزان اللي فيه 14 غرام فاصلة 66، والثمن ديالو هذا ديال 11000 درهم. اختي السلسلة ديال المواج، لا اختي اسماء دابا الامواج قليله شوية، هذا الثمن ديالو 11000 درهم، مليون وعشرين الف ريال، مليون وعشرين الف ريال البنات. هذا اللي كيسوى المحل، حنا كنتواجدوا مدينة جديدة، ساحة مولاي يوسف، رواق تونسي، en face مع حي البوشالي. رقم المحل ديالنا راه 20، bijouterie مرزوق عند حمزه. هذا الثمن ديالو 11,000 درهم، مليون و20 ريال، ولكن يستاهل البنات. اختي غدا كنحلو ان شاء الله مع الربعه ديال العشية ان شاء الله. هذا زوين البنات، الثمن ديالو 11,000 درهم، مليون و20 ريال. البنات كاين واحد ال bracelet اخر واعر، ها انتم الشكل ديالو كبير. هذا الثمن ديالو 700 درهم الغرام البنات. هانتو ال bracelet 700 درهم الغرام، الثمن ديالو واعر. اللي بغات شي نبال البنات تخبي فيها فلوسها، هانتو البنات. النقش ديال الفاس هذا البنات راه مغسول مول، يعني من عند مولاتو في ال live. هانتو الشكل ديالو. يعني ما كيشد في حوايج لا في والو. هانتو الشكل ديالو، الخدمة ديالو نقية. مريم وراك واش كاين خاتم كلاش؟ دوزت اختي خاتم ديال كلاش، دوزته في ال live، في البداية ديال ال live. هذا زوين. قياس البنات اللي بغات تخبي فلوس 6 مع 6 ان شاء الله كنحلو من 10 ونص 11. هذا القياس ديالو 6 سنتي، 6 سنتي في القياس، هذا 6 سنتي في القياس. هذا واعر. هذا البنات اللي بغات شي نباله، هانتو الشكل dégradé من هنا كيفاش كتبان من هنا ما شاء الله. الميزة اللي فيها البنات هذه فيها 15 غرام فاصلة 74، 15 74، والثمن ديالو داير 11,000 درهم، 11,000 درهم، مليون وعشرين ريال، ولكن البنات يستاهل، يعني باقي جديد. 11,000 درهم اللي داير هذا. هانتو البنات هذا خطير وثمنه زوين. كاين واحد الدبليجه البنات، هانتو الشكل ديالو. هذا كيولي فم الطاس ولا فم الخالي، هانتو الشكل ديالو على حساب المدن، كل واحد كنقول حنا فم الخالية، وكاين اللي كيقول لي فم الطاس. هذا واعر، شوف النقش ديالو محفور باليد البنات، شوف تبارك الله كداير. دريس الحاج دريس الباري دابا شحال وصل نصاص؟ دابا نصاص وصلوا 11,000 درهم، مليون وعشرين ريال نصاص درهم. هذا ذهب احمر، شي اسماء، هذا ذهب احمر، الخدمة الاولى، النقش ديال اليد، هانتو كي داير. القياس اللي فيه 6 غرام فاصلة جوج، 6 غرام فاصلة جوج البنات، 6 غرام فاصلة جوج، شوف تبارك الله، 6 غرام فاصلة جوج البنات. الصراحة واعر، شوف من الداخل كي داير. الميزة اللي فيه البنات هذا فيه 18 غرام اللي فيه، والثمن ديالو داير 13500 درهم. اللي بغات تلبس وتخبي فلوس البنات 13500 درهم. هانتو الشكل ديالو كي اللي قبل من هذا. اختي واش كتسولي هذا ديال مليون وعشرين ريال، مليون وعشرين ريال. الجرام دابا كيبدا من 700 حتى 750، هذا الشيء في القديم في المستعمل. اما الجديد البنات راه فيه 750 درهم باش كنشريو حنا. اختي لا امين جيت مع طلع، مرحبا اختي باقي الخير. هذا زوين البنات ديال 13500 درهم. هذا الصويري فم الخابيه، غير تخلي الصويري نجي لي غدا. مرحبا اختي، غير تواصلي معايا في الواتساب ويا واش قياسك ولا لا، ومرحبا وانا مرحبا. الثمن ديالو 13500 البنات، هادشي راه فلوسو فيه. هانتو البنات هذا مولا سوق انت حاطه، يعني نقول لكم راه باقي بحال باقي جديد تبارك الله، ديال 13500 درهم. كاين واحد البنات هانتو كي داير، هانتو البنات غير قولوا لي البنات واش هادشي تبارك الله هانتو كي داير. هذا نجوم الليل، شو تبارك الله كي داير، شو الذهب ديالو تبارك الله كي داير. البنات اللي بغا زينة وخزينه، شو تبارك الله كي داير. هانتو البنات ما شاء الله تبارك الرحمن، دبليج قديم ديال الستينات البنات، شو تبارك الله كي داير. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 6.2، 6.2 في القياس. هانتو البنات كي داير 6.2 في القياس ما شاء الله. هانتو البنات كي داير اللون ديالو تبارك الله، كيعطي واحد الاشير ديال اللون ديالو راه خطير. فيه 37 غرام فاصلة 4 البنات هذا، والثمن ديالو 28050 درهم، 28050 درهم البنات. هذا يستاهل الصراحه. شوف تبارك الله كدير هذا نجوم الليل، ورقة وحده، الثمن ديالو 28050 درهم، توصيل بالمجان. الصويره القياس اللي فيه راه فيه 6.2، اللي كيصور الصويره الاول فيه 6.2، هذا راه فيه 6.2 البنات اللي فيه، هذا 6.2 اللي فيه في القياس. الثمن ديالو زوين البنات هذا، اللهم بارك. الناس يطلع يبارطاجي معنا ال live. قياس الصويره شحال في العبار؟ قياس الصويره اللي يصور هذا راه فيه 6.2. نصاص ديال العنق الحاج دريس دايرين 5500، نصاص ديال العنق دابا دايرين 5500 درهم. هذا فيه 6.2 في القياس اللي فيه. هذا البنات القياس اللي فيه 6.3. هذا تا هو في مخابي قديم، قياس 6.3. أمي اللهم يسر يا ربي، امين، تستر جميع المسلمين يا رب. هذا 6.3 البنات، تا هو صويري في مخابيه، ذهب احمر قديم ما شاء الله. هذا فلوسو فيه البنات، يعني كلكم زينة وخزينه ما شاء الله، عندكم الخدمة ديالو كثير. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 15 غرام فاصلة 64، والثمن ديالو داير 11750 درهم، 11750 درهم. اختي سعاد ما عندكش قياس 7، اختي نشوف لك ان شاء الله غدا نشوف لك. هذا زوين خويا، هذاك الكلاش دير اللي وراك شحال داير. مرحبا اختي اسماء والف مرحبا. نقول لك الثمن ديالو هذا 11750 درهم، يستاهل البنات. هذا 11750 درهم اللي داير، اللهم بارك. كاين واحد السلسلة اللي ثلاثة البنات، ها انتم الشكل ديالك منقوشين، واحد simple الوسط واعر. عافاك بغيت واحد في الدجاج ورده اختي، كاينين غير صبروا معنا البنات، كاين دجاج ورده زوين. هادو تما واعر البنات، هادو الخدمة الاولى تبارك الله، النقجيره ما شاء الله زوين. غنشوف البنات كي داير. قياس اللي فيهم البنات هادو فيهم 6.3 سنتي، 6.3، 6.3 البنات هادو، 6.3 في القياس اللي فيهم زوينين تبارك الله. البنات يطلع يبارطاجي معنا ال live ومرحبا بكم. القياس فيهم 37 غرام فاصلة 14، والثمن ديالهم البنات هادو دايرين 27800 درهم، 27800 درهم البنات هادو اللي دايرين زوينين تبارك الله، زوينين ما شاء الله. هانتو الخدمة ديالهم، الثمن ديالهم 27850 درهم، 27000 درهم و850 درهم. كاين واحد الدبليج هو صوير، هانتو الخدمة الاولى البنات. شي وري راتكو بغيت نكوموندي، شي غير تواصل معايا في الواتساب وندير شي احسن ثمن. اللي بغى يكوموندي راتكو مرحبا، وراه السبت ان شاء الله يكونوا عندنا les راتكو في الجديد وفي القديم ان شاء الله. كنأكد لكم اللي بغات les راتكو البنات غيكونوا السبت ان شاء الله. هذا زوين تبارك الله البنات، هذا الصويري الاول الخدمة ديالو قديم وثقيل. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 6 سنتيم، يعني قياس صغير 6 سنتيم، كيجي زوين في اللبسه ديالو 6 سنتيم. هانتوما البنات كي داير 6 سنتيم في القياس. الميزان اللي فيه هذا البنات فيه 12 غرام فاصلة 83، والثمن ديالو داير 9600 درهم. هذا 9600 درهم اللي داير هذا الصويري منقوش النقش ديال اليد، الخدمة الاولى ما شاء الله. كاين واحد ال bracelet ديال الميسيكا زوين، هانتوما البنات كي داير ال bracelet ديال الميسيكا، الثمن ديالو 720 درهم للغرام. شوف تبارك الله، هانتوما البنات كي داير باقي جديدة، كنكم هاد ال bracelet باقي جديدة البنات ما شاء الله. الخدمة ديالها كي دايرة. شي ناس اللي ورايا غير تواصل معايا اختي في الواتساب ان شاء الله وغدا نقول الثمن ديالو. السلاسل كاين هادو كلهم زوين، هادو ديال الكلاش فيهم جوج ديال هاكو، كاين هذا ديال الاناناسه. غير اللي بغى شي حاجة البنات غير تسكرينيها وتواصل معايا في الواتساب ان شاء الله ونعطيك الثمن ديالها بالضبط. ومرحبا وانا مرحبا. الثمن الميزات اليوم اختي سليمة كيبداو من 750 درهم، هذا 720 درهم الغرام، ميسيكا باقي جديد. هانتو الخدمة ديالو كي داير. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 6.2، 6.2 سنتي في القياس، 6.2 في القياس البنات هذا 6.2. عليكم السلام اختي بادي. القياس، الميزان اللي فيه 12.67، والثمن ديالو داير 9150 درهم، 9150 درهم البنات. هذا ديال الميسيكا باقي جديد، الثمن ديالو زوين البنات، هذا مناسب، يعني اللي بغات تلبس حتى يعني لابس الموديل وفلوسو فيه. الثمن ديالو 9150 درهم. كاين هذا ال bracelet ذهب احمر، عرفتو الشكل ديالو كثير، هذا واعر، bracelet ذهب احمر، عرفتو الخدمة ديالو كثير. القياس اللي فيه البنات هذا اختي ليالي الامينه، حنا اللي مرحبا اختي، كاين قياسكم، كاين قياسكم، كاين قياس 6، 5.5، كاين قياسكم. هذا قياس فيه 5.8، 5.8. هادشي deuxième main مستعمل باقي جديد، الوزن 10 اختي دايرة 5500 درهم. هذا زوين البنات، هاد ال bracelet الثمن ديالو 730 درهم الغرام. هانتو الشكل ديالو. هادو فيهم 10 غرام البنات، هادو الثمن ديالو داير 7300 درهم، 7300 درهم البنات. واش ما كتبانش لكم الصورة واضحة البنات؟ الله يجزيكم بخير. الثمن ديالو 7300 درهم. هانتوما البنات كي داير الثمن ديالو 7300 درهم، 146 فيه. هاد ال bijou الوردة ثلاثة واعرين. اختي يويو واضحة، مرحبا وشكرا لكم اختي، مرحبا وانا مرحبا. هانتوما البنات هذا زوين، هادو ديال الوردة قدام. خيجة ام محمد وعليكم السلام ورحمة الله. هانتوما ديال الوردة قدام البنات، هانتوما الشكل ديالهم كي داير. البنات الا قربنا وقيلا l'article الكاميرا يبان كبير، ما يبانش لكم مزيان واضح. هانتوما البنات كيفاش هادو تبارك الله كي دايرين. قياس اللي فيهم البنات هادو فيهم 6.6 سنتي، 6.6 في القياس، هذا 6.6 في القياس. اللي باش شي صوره واضحة راه ان شاء الله غدا نديرو لي فيديو ونصيفطوا لي l'article اللي بغا، ومرحبا بكم واهلا مرحبا. exactement اختي ليلى امين، مرحبا واهلا مرحبا، شكرا. هذا زوين تبارك الله، قياس 6.6، والميزان اللي فيهم ديال الورده قدام فيهم 69 غرام فاصلة جوج، 69.2، والثمن ديالهم داير 51900 درهم، 51900 درهم البنات هادو. هانتوما 51900 درهم ديال الورده قدام. هانتوما الشكل شوف من الداخل كي دايرين. الثمن ديالهم 51900 درهم. كاين واحد تا هو واعر، ما فين كان مخبي، غنشوف كي داير. تا هو قديم، شوف البنات باقا فيه، يعني باقي ما تغسل ما والو، باقا فيه كيقول لك العجينة ديال مولاتو. غنشوف الناس كي داير. هذا فم الخبير قديم. القياس اللي فيه البنات هذا فيه 6 سنتي، هذا 6 سنتي في القياس اللي كيسول على قياس صغير، هذا قياس 6 سنتي من البنات، 6 سنتي في القياس اللي فيه. غنشوف البنات كي داير، اللهم بارك. الميزان اللي فيه البنات هذا فيه 22 غرام فاصلة خمسطاش، والثمن ديالو داير 16600 درهم، 22.15، والثمن ديالو داير 16600 درهم. إلهام 16600 درهم. ولا شي حاجة، هو الصراحة بنادم كيبيع الذهب إلا لا تحبس له شي حاجة. ما كتبيعش. مرحبا اختي، بغيتي واحد نبيعو اختي واحد، اختي اسماء. هادو زوينين تبارك الله، يعني هادشي القديم راه ما شاء الله حتى اللون ديالو كيبان لكم تبارك الله. 16600 درهم. يعني 1,132,000 ريال وقياس 6 سنتي. هاد السلاسل ديال الكلاش، واحد الاخ كبير ديال الكلاش، هما هادو، هما البنات السلاسل اللي فيهم راه gourmette، يعني ال gourmette الله يعمرها دار البنات. السلاسل اللي فيهم راه gourmette، كاين هادي طويلة وكاين هادي اللي ضايعه. هانتوما البنات كي دايرين. التقديم دابا كيبدا من 650، من 600، من قلت 650، 700 درهم، 750، 700، ما بين 700 750. هادو زوينين البنات. اللي بغات هادو جداد، اللي بغات screen وتواصل معاك الواتساب، راه مرحبا، الثمن ديالهم راه ثمن زوين، ومرحبا بكم جميعا. كانت هاد المضمه، كانت واحد السيدة بغات، ولكن جات صغيره. هانتو الشكل ديالها كي داير، ضمه قديمة تبارك الله، والخدمة فيها الحجر الاول. هانتو الشكل ديالها كي داير، بغات تخبي فلوس البنات، يعني زينة وخزينه. هانتو مضمه تبارك الله كي دايرة ما شاء الله. الحجر اللي فيها مسيرتي فيها، هذا ما فيهاش حجر، هذا غير النقش، وفيها غير حجره واحدة الوسط، وفيها حجرات مع جناب رقعه. اختي فوفا تصبحي على خير ومرحبا بكم، اهلا مرحبا. هانتو البنات هذه مضمه زوينة تبارك الله، اللي بغات تخبي فلوس وتلبس مع راسها زوينه، والثمن ديالها مناسب البنات. هانتو الشكل ديالها. النقش ديالها راه غليظ البنات، وهذه فيها غير حجره واحدة تبارك الله في الخدمة ديالها. نتوما الداخل ديالها كبير. هانتو البنات اختي الهام بغيتي مرحبا اختي، واهلا مرحبا، ان شاء الله تكون من النصيب ديالك، علاش لا. هانتو البنات كي دايرة. هانتو البنات كي دايرة الكرامات اللي فيها البنات. هادي البنات فيها 196.5، 196.5، والثمن ديالها داير 14,070,000، يعني 730 درهم لتر. يعني هادي البنات راه بحالها نخبي فيها الفلوس الصراحة. تبارك الله كي دايرة ما شاء الله. هانتوما البنات كي دايرة 14,070,000، الثمن ديال 730 درهم لتر. المضمه اختي دايرة 14,070,000، ولكن تستاهل البنات، الثمن ديالها 730 درهم للغرام. يا ربي امين، الله يجبر الرزق لجميع المسلمين يا رب، واللي عنده شي حاجة الله يسخر ليه فيها. غنشوف البنات كي داير. كاين شي هادي اخر شي ما شاء الله، هادي ما فيها لا حجر لا والو البنات، يعني بحال شاري سبيكر شاري الذهب تبارك الله. الثمن ديالها 14,070,000. اللي كيسول المحل، حنا كنتواجدوا مدينة جديدة، ساحة مولاي يوسف، رواق تونسي، en face مع الحي البرتغالي. رقم المحل ديالنا 20، توصيل بالمجان جميع المدن. معكم حمزة، توصيله بالمجان ان شاء الله. اللي بغى شي حاجة غادي تواصل معنا في واتساب، الرقم ديالنا 06 91 40 92 00. ليلة سعيدة للجميع، شكرا لكم، الف تحية لكم. والله ما كنسقى من الوقت كيمشي، من اللي يسول على كل يوم البنات راه يكونوا السبت ان شاء الله في القياسات ديال اليد ديال العنق. ومرحبا بكم جميعا، تحياتي لكم، الى اللقاء، ليلة سعيدة للجميع، موعدنا غدا ان شاء الله.